السلام عليكم ناس الزوينين. بهذه المناسبة نتاع رمضان كنتمنى لكم رمضان مبارك كريم، يدخل عليكم بالصحة والسلامة وكل ما كتمناو ان شاء الله. احسن ما نبداو به هذا الفيديو هو هاد القفه الرمضانية اللي دايرين ب 199 درهم وشامله تبارك الله ما شاء الله، فيها التمر، الزيت، الدقيق، السكر، مطيشه كبير، اتاي، قهوة الشعرية، وفرماج مثلث وكنور وكاع داكشي اللي غادي يخصكم في رمضان ان شاء الله. Alors غادي ندوزو دابا للمعينات وغادي نبداو بهاد la soupière اللي اكثر من رائعة وفيها الثمن تاعها بعدا خيالي، الثمن ما غاديش تيقوه، دايرة 125 درهم فقط. فيها الزلاف على جوج شكال، كاينين كبار وكاينين صغار. هاد les moules اللي عجبوني اللي غنحتاجو ليهم في رمضان طبعا، واللي دايرين غير 89 درهم. هاد الشبيكات حتى هما غادي نحتاجو ليهم بثلاثة دايرين 39 درهم. هاد المقله friteuse normalement كتكون على شكل مقلة، alors هادي لقيتها على شكل كاسرونه، وعجبتني الفكرة صراحة باش نبارطاجيها معكم، دايرة 70 درهم. Les boîtes les boîtes les boîtes les boîtes البنات، les boîtes ما يمكنش كنحتاجو ليهم بزاف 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 في رمضان. Alors هادي راه كبيرة نتاع الشباكيه نتاع السليلو، نتاع الثمن ديالها 34 درهم. وهادي اللي حداها مربعه وتا هي بحال شي سطل دايرة 24 درهم. اللي حداها نتوما كتشوفوا les prix 25 درهم. وهاد la boîte هي عجبتني كبيرة ب 21 درهم، mais la qualité نتاع الميكا je pense ماشي بحال بحال. هادو 9 دراهم وتا هما راه كيهزو بحال الا بغيتي ديري فيهم هذا، الا درتي شي حاجة معمره وشي حاجة هكا بغيتي تخشيها تما وتحطيها في الفريغو فراه مزيانه. هاد les boîtes 29 les boîtes. المهم انا صورت بزاف نتاع les boîtes، هادو فيهم جوج كبار وجوج صغار و qualité رائعة. دايرة هاد الصغيرة نتاعتهم انا نشريها ب 8 دراهم، هادو بربعه بيهم دايرين شي 19 درهم، ما بانش le prix. المهم هادي السفوف طبعا، هادي السليلو، حنا في مراكش تنقولوا سلو سليلو، رائعة رائعة. كاينين هاد السطول نتاع سليلو طبعا، هادو 29، الاخرين اللي حداهم 24. عجبتني هاد بحال bonbonnière بحال، المهم هاي ميكا، هاي ميكا ماشي زاج، وفيها ثلاثة الالوان، فيها النحاسي وال gris والابيض. عجبوني بزاف وعجبني الثمن ديالهم، دايرين 25 درهم. دابا المواد التنظيف هاد ثلاثة نتاع اوني 28، هذا نتاع السطيله بهذاك الصغيور ديالو دايرين 28. الحامضه البنات، العصير 6 دراهم الكيلو، والليمون حتى هو نتاع العصير 6 دراهم، قول 7 دراهم تقريبا. Les fromages هذا فيه صورت لكم تما ما كاملاش كيلو، شي 900 غرام ب 114 درهم. وهذه التاج normalement التاج marque زوينة، وايضا داير 129 درهم. الزبدة هادو بثلاثة 21، فيتال راه زوينة. هادي راه حتى هي زبدة نباتيه رائعة، دايرة نص كيلو ب 45 درهم، نص كيلو ب 45 درهم، راهي 557 غرام، يعني نص كيلو ب 45 درهم، 900 ريال حتى هي زوينة. كاينه سونترال ب 79 درهم كيلو، كاينه La Prairie هادو 3 ب 27. لذة للناس اللي كيديروا الحلويات فراه حتى هي الثمن تاعها زوين. هاد اطلس مارغرين نتاع الطرق، عرفتي الناس اللي كيورقوا دابا 17 درهم دايرين فيها promotion واعرة. لذة كبيرة، الحجم الكبير دايرة 13 درهم، واخا ما بانتش 13 درهم. هاد الفخوماج لقيتو ب 90 درهم حتى هو، 89 حتى هو، قلت نصورو لكم ماشي تاج، هذا نتاع مرجان 71 درهم. ندوزو للورقه، الورقة الفيلو دايرة 17 درهم، وهاد الورقة الاخرى دايرة 19 درهم. والفيلو طبعا راه زوينة، راه بالتجريب. كاشير هذا دايرين فيه promotion ب 16 درهم. هاد الفرماج رائع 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 البنات، رائع ب 70 درهم، والجبن ب 53 درهم. بالنسبة للطون هادو 4 ماشي 3، 4 ب 26 درهم. مطيشات الحك طبعا هاد الكبار كلهم دايرين 30 درهم. هاد la marque دايرة 20 درهم، فيها 800 غرام الا شفتوها. الحمص حتى هو داير 20 درهم، الاخرين دايرين كتر. هادي ب 50 درهم، 50 درهم فينو. والفرص 10 كيلو ب 50 درهم حتى هي ب 45 درهم ونص. جوج باكيات نتاع اريال البنات دايرين 154 درهم، فيها تقريبا 9 الكيلو، 4.4 ونص. هاد البيجامات نتاع الوليدات دايرين 79 درهم، قولي 80 درهم، فيها الشكل و la qualité واعرة. دابا دزنا للحوايج، بيجامات واعرين، بيجامات واعرين تاع العيالات. هادو دايرين 129 درهم، خديت منهم انا وصاحبتي. فيها البيج، فيها ال gris، وفيها ال noir. رائعين رائعين تاع بصح، و la qualité واعرة، رطبين تاع المعقول. ها ال noir ديالهم. و les survêts حاطين دابا السورفيتات نتاع البرد، حاطينهم en promotion. ما نقول لكمش على la qualité واللوان و les tailles و le choix كتير، والاثمنه زوينين. هذه دايرة 150 درهم، ال rose ديالها دايرة 200 درهم. وهاد الصفرة هادي راه ما نقول لكمش شحال سخونة. انا دابا مع الموتور هادي بغات تنفعني بزاف، 130 درهم البنات. كاينه هاد ال jaune، ال beige اللي حداها حتى هي راه مضوبله من الداخل، توبها واعر من الداخل، 129 درهم، 130. زعما vraiment واحد السورفيتات دابا نتاع البرد راه واعرين و les prix زوينين. هادي اللي هازه صاحبتي دايرة 119 درهم، ولكن ما مضوبلاش من الداخل، خفيفة، mais دايرة 119 درهم، 2400. هاد الكحلين هادو اللي حداهم فيها بزاف les motifs، 2600 حتى هي، بزاف les motifs واعرين بزاف نتاع ال design فيهم. ها هي في اللبسه كي تجي مجموعة من التحت ومضوبله من الداخل وسخونه ب 130 درهم. هذه حتى هي راه الثوب من الداخل سخون وبالسروال 130 درهم. صراحة واعرة واعرة بزاف. ها نتوما شوفوا الثوب من الداخل. البيجامات البنات هذه راه بحال لما لبست حتى شي حاجه. شوف شوف شوفوا ليا الثوب رائع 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 ب 150 درهم، وفيها الوان واعرين، فيها ال bleu ciel، فيها ال rose، فيها البيج، فيها داك الترابي، ب 150 درهم، 159 درهم، solde خيالي. دابا ندوزو للحويجات نتاع رمضان. القنيديرات، صحابات القنيديرات وصحابات القفيطنات دايرين 150 درهم و 200 درهم، ما كاينش كتر. هادو بعدا هادو اللي كنوريكم دابا توبهم واعر و les choix في les couleurs بزاف. عرفتي راه كاع اللون اللي يطيح لك على بالك كاين. زواقه اخرى راه هي هذا توب اخر بالراندا نتاع لي داير 150 درهم، هذا 150 درهم، هذا 200 درهم بالراندا نتاع اليد، والثوب مليفه رائع كيبان رائع. البليغات فيهم les choix تا هما. بالنسبة دابا مع رمضان ضروري كنحتاجو شي حاجة بلديه. ليلة 27 النهار الاول تبغي تمشي عند العائلة. هادو قنيدرات نتاوع الرجال فيهم حتى هما le choix، فيهم les tailles، فيهم الالوان. 199 درهم، كاينين وحدين ب 179، هادو ب 179. هادو les rayés انا عجبوني بعدا وعجبوني الاثمنه وعجبني ال design. شو هاد الاخر هادي فيها واحد le design رائع، 179 درهم، والالوان راهم من اللور فيهم الشيبي فيهم ال gris. هادو بالسروال، هادو جابادورات بالسروال فنين فنين ب 200 درهم. الثوب ما نقولش لكم. فإلا وصلتوا حتى لهنا وعجبكم الفيديو وعجبكم المحتوى كنتمنى تشجعوني وما تنساوش ليا ال like وتنضموا للقناة نتاعنا وتفعلوا الجرس باش comme ça يوصلكم كاع الجديد ان شاء الله. كنتمنىكم رمضان مبارك كريم وتهلاو في راسكم.